سلام كما يتوحلو كبرات سماعتنا لما عالتي زنا والد انتي اتزارب زلا زحانتي نتحانتي امو نسمعيا دحري وسفح زبالة مبرهي كنهبينا شخصي هقدر في الأخي بعدين راجل قصة سريع كفلت يعني طيب ما تيسي حاجة يسرا دعي أحمد ده حس قصة سريع كميرة لا حاسة ملس اللي انت مالتي يقدر قدام مجمع كان عليه خليت عليه سمعني جنو إيرتراويتي جوين إيرتراويتي ترى دي خلنا قرأتي إيرتراويتي ترى دي كلها أتكلم تبلي اللي خلنا أنا بكم يلا خلكم خا عايز زارني ترى دي خلني فهجري قرأتي إيرتراويتي وبانديرا يوم قرأتي يا عمل اللي بقى دي يلا السخمسي مسكين سودات بيفوت مسوات وا أنا تلك حجي الوام زبالكو أنا سكي هجراويتي هم شلاسي لا أنت اللي مسيلك زيارة لياسي كان زرور لياس قدرت أقلت ولا خزيارة أنا خايفة أنا زفت بيزل أنا إيرتراويتي مهاني تحد بلتبكا أما هجراويتي قبل طيب مالتي لك نخفضت في حتة زيارة هجراويتي مالتي وتقدر هجراويتي وا أصوص تايدي غي مرقت يا بالله مريضة عادي حاجر سقط لا تنسي حاجراويتي ترى دي خي إيرتراويتي بالعدل لا تنسي لذي حاجر لا تني حجراويتي وصبا الله خير دينا حتى أما ده هذا اللي حجين عي وا وأصلا خدايت من لغي قوم سايد زاربي أنا خمسة عي فلتين زك دفت بلير لغص أنا يفطرين تاي مالتي دكي عي فلتني حجوني كابز عبدن كورناكو ولا حنتي لا يغريتا أبناي ألنا سبمتكل آتي زمال أدلغو بزقات تامزي نيتا ألنا سبمتكل باكالا يفلطاني انت خونا قني مسقنو إذا قلعا إذا دينو تبهال قلعا وصلت لتيات بالدلا جمريا السغي يقدف يخي بانديرا يقدف حيس كساس أسري إكي إيلات إتا قلعا قن ليا دياش ما زا قلعا زحبتنا ويقالنا أنا إيرتراويتي إيرترا تبهال هاجر اللحني بانديرا حيز خمس مسلي حق زربا زي وركاويت تقرينيا تزاري بازا قلعا إذا وصلت قن السخن تايدي خمس بلتا أنا سابتي اللغو بتي اللغو إلاتا مخنياتو من البات تقرينيا سلة تزاربت نبر كاب تقراي ديا تولد كاب سودان ديا تولد فلت عصبي لن مخنياتو كابتا إيرتراونتون تنسحب يا دلا تزلق الله أبتي اللغون هاجراي ملكتنني مالتي كم زياتن لقمص لما صاتات مان صره إيرتراونت وي صره حزبي إيرترا زعتقا الله أنا انتاي لك وريدن غايلاتا تقنتيلا بعلا أبال يقدف يغي بانديرا يقدف حيسك سعري اكيلا نقر عم سياسي حق تقرينيا مسابت تاقن تزورنت سلزي بالله أنا دنتاي لك وريدني لا تاقمت ليلا رأيوتي سلبت عدبال كمزي سلبت قلبت كمزي سلام انتي أنا هو بالدولغ بسيلكم نزاق العسلي إيا وي كشامشا دليكم كن عيفلتاني انتو خونه اتي سلبت نابلكا خالق قدات نزاق الحد داون كتقبري حاسبا نزاليا بانديرا أحيزا زخورحت سلد ساعة إذا قالنا زيا الساقج سلزم سعلا أنصرنا تيعاتها من البات كم زنفلطو أنا زي قنتي إيرتراوية مننتي تقراوية زبلو عبدو بقولو قال مللو قامس أيابتي مرقص دي بلوم سبات دزارو بوزر بايزي بزح سمعنا هنا عين قدس الله حدا مرقص زلو ولا بدو بيبقل إيرتراو تخوين إيرتراوي تقراوي تخوين خا تقراوي إذا قلنا ليها أدمنت حناني هابكي أنا بزقات أمز شرطة تبلينا با أجوهي إيرتراوي تخي بهاجر كخورعي يقدف كانوا قدايو يقدف هاي ملكتك نلياي إتا دينو تبهال كم زي أن عينت لما صات مرز سنان زي بلن مرزامات آتمانجن على ليون نمن إسيات كم زي جيرين دبكلا بانديرا حيزا سلسة عسعد بانديرا إيرترا قد تفق مئنتي كدم حجي عباي تقراي نختنس سرع إيرترا ونتعاجقهم نيرم كهوز بقولت كتكون يا حجزيا لما تشمع تبلد الله على عزيا سلازي كم زين عينت من إسيات
بقوان تقطعكم وي أدب جبران تبلكم صبغي وي تقراوي تكوني وي إرتراوي تكوني تدي كونه أيابتي اللخون أنا سابتي اللخون مصوص الله يخمالتكم كم زي عينة مصوص الله ينتهي تبلاد إذا قال عسقي لها توارد صنيح ريكي بانديرا هيقدف حسكت ريكي تبلاد صنيح بانديرا هيقدف أيتفلتون يا زوال زيا كم زي أبي يونيفرسيتي مقالة شان شعات 209 شومنتن إرتراوية دبل سب هيقدف يخيل كهرومو تخيل كأطولو تزيكيل كهرومو تزيكيل كون كابتي تنبرو لبوتا نوصلو مغنياتو عباي تقرأي تتسرح إرتراوية يعني عطيو من الزبل سنة حساب نيرومي إذا قال عزي أخسر لا حسب ملس اللي انت مالتي يقدر تقدم جماعة خلي تري سمعني يقدر في الأخي بانديرا قد قصة سريع كفلت يعني طيب ريغما هيقدر في انديخي بانديرا غير قصة سريع كفلت يعني تبلاد الله خجي داون كتقبرع مرزا على عزيا هيقدر فاي تفلت قال يتفلت بانديرا هاجراغن كرعتي ليا إتا إذا أنشوا أنت عندي الجن أنصار إرتراون التهرم على فليتا تردي وادي تردان إرتراويان كن هرم كلنا خن نتصرفينا جدا حجي سلمتا يتصرف كتب له تدخليكم نصرف كوين هذا لنا نحنا إرتراويان نتا بانديرا إرترانا هيك في عندابلو إرتراون نتنرداون قبروا له كبرات حوار حجي هيك في غيلات تلا مسمى لسه تلا أنت تكتب لي أصل واحد ما تيسي حاجة إرتراو ندعي يا بانديرا ريغا تزاربط في حاجة بانديرا اندعي اندعي ويه كم زينين لما يشات قمتل دابلا من سيات دك تبعتي إرتراوين كترفا زدانا قرا حدا قنياتات من سياتين زين مسا هيوتنا يزين قال عيزلو أنفتي بالله زي والعزيا أي كتب مهار أي قال تعيمو يا حيزاري إنا يا فقري ما فقري هوي اندقنا حجي بوليتيكا أتيا كي تردا ما يكون بوليتيكا سلازي عقب كنبلك أقبعنا تبصي سريع كنيرة لا حسب راي كتسعسع سريع كنيرة إرتراو داس تخيلو حقوزن كسعسعن بهاجر خورعن بباندير خورعن يوبلون دبلو كدم حجي تقال استعباي تقرايم إذا قال عزي أخ حجي ليه اختيا وازا خي مسلوكم داون كتقبر خونا إلا نتي إرتراونت بإرتراونتهم كي يقرحوا من سيات داون كقبروهم سلوز دلو حانت الاختيار زي أطفال توازلوك وبوليتيك عالم ملس اللي انت مالتي يقدر تقدم جماعة خلي تري راي فليت أدية تبلالا تزيت فلت يقدر في غيلاتا حجد ما قمت لي لا فليت أدية نفسها خطوص مدانا قري متاللي حشلا خصب كمزي ساقن لياقن عدمنت أننا نهاب كذا قالنا طعم نفعتي بركز خونا حنقول زلوها إتن لقامس حنقول اندخومي تلاقي خلي عند بس أزقبر يفلتاني كم زيها بركز خونا حنقول زلوها ليها زو الحزي أجن لا بحق عدمنت أننا نهابا لك رجسات من السلا زل حكني إرتراوي سمعني جنو إرتراوي جوين إرتراوي ترى دخلنا قرأتي إرتراوي ترى دي كلها أتكلم تبليه اللي صباستي هو إرتراوي قرأت إرتراوي أبوتاتكن أديتاتكن دم كفيلهم زمصوا إرتراوي أنا كم يلهم كم خايز زارني ترى دخلني فقالي قرأتي إرتراوي وبانديراي قرأتي يا عمل اللي بقعد يلا السخمسي مسكين سدات بيفوتوا صباح وا تملكت مسكين سبات دا خمسة تقول يا أي مسكين كوين هذا مصوص الله هيقدر في غيلات داون كتقبر خمسة تبقست مسكين سبس خمسة تقول يا أي مسكين كوين كدينو حنا ما نسي سلزغون كي خنزارب أين دلي نامبر بزح أما نسيات تقبرين تا أي نريئنا جن حما زربان تا يمصو دحانسكي قولي ما نسياتين أشلن نبلو أبوليتيكا تمسيهم جن دمز خفلنا الله إيرترا سلزغونت زمحركم سبيلا ولا تمرسي إيرتراوين بليحن قرحن كم زغو ماخم لما جاتا يكونون إيرتراويان برلان تزغون حنقولي زلو أنا تيلك حجي الوام زبالكو أنا سلكي أنا انتاي لك رياخ حنت خمزي بلتا قلبت إلى رأيون كم زياتن لأخاتنا يبحكي لأخاتين حرقينياتاتين
ስለዚ ዝኾነ ኤርትራውካ ክትንቀቀለሉ ግቡእ ሸላሲ لا انت اللي مسيلك زيارة لياسي كان زرو لياس قدفع قلت له لك زيارة انا خايفه طني زت بيز لك انا ارتاح مخان اذا قال حكايا انا انت كزارب ديلي مزناتن انت اشمو نحنا ايرتراويان ازي هيغره فيخا كمزي خا دبال كفلط زلوو بزعبا مننتن زيغنتن بزعبا ايرتراونت ابز قصل مدبي كغلصي لوم جن نابنت لومي اذا بانديرا زيا نافلطو ختكون اذا بانديرا زيا مس ኢትዮጵያ بفدريشن كنقرن كلنا اذا بانديرا زيا بانديرا نانيرا ازغا بودب حبرات هاجرات استوهابنا بانديرا مللي تزبي ايرترا هاجر كتكون كلا ايرترا بعل غواتيمالان باكستان هيتن هاجر يايلن سلطماغوتا رتيعنا هاجر مسكونا اذا بانديرا زيا توهيبهنا اذا بانديرا زيا هايله سلاسه ኤርትራ تبهال هاجر يلان إلو نزا بانديرا زي أوريدو حو مسنددا إرتراويان كاني شحنت شعبتم إيتن سوسان حدن كان رئي كاينا بالهاجر كم زي لا إرترا كان رئي كاينا يلوم كان نزا بانديرا زي أحيزم سورا جميرم إرتراويان نبلوكم إرتراويان سورا جميرم زا بانديرا زي أحيزم نزا بانديرا أحيزم مس جمرو إرتراويان دحر قلع عمتات جبهة زبهال ودب يدفتيرو جبهة عرموشش عقم سب زنوبرون عرموشش نا ايكونومي لوجستيكنا اصوارن زنوبرون قداماي سورانا إريتراي عرموشش سوران خخون عبتراس تصاوته عثمان صالح صابي اب هاجرات عرب ممهرستن دايركتور ناي بيت تمرتتاتن سلازنبره بهاجرات عرب بفلت سلازنبره عثمان صالح صابي الله زبهالان صوارن لوجستيكن سلازعطون جبا ازيو عرموشش كخون جبها غيرو مالتي يزي اذا بانديرا زي جبها حيزاتا جمس جبها نيرا كاب جبها حزباو حيلتات كفلو يخلو اني اذا بانديرا زي امس جبها تريفا حزباو حيلتات ترايدوم يوم تفليوم مالتي ده حرجن حزباو حيلتات نبعلهم إذا بانديرا زيا يوم حيزم حزباو حيلتات دبلوكم دلهو كاب جبها دوسو شومن تزعبالاتا زي مسفن حقوس زلوان ابونا رمضان محمد نور على سيد عبد الله زلوا شومن تزعبالاتا كاب جبها هديمه غباركا سودان اتيوم كاب سودان كعسمان سال سابه تقبلوا يمن امسيوم كاب يمن سدح الى دنكل امسيوم صورا جميرو كالي 4 تزعبالاتا ابراهام تولدن سياس افورق زلوا برز عدادي مني 4 تزعبالاتا كاني جبها نصنت كم زي تمثل نسبي ارترا سلازا امونو كاب جبها هديموم كاسوم نعلا خيدم مالتي ازوم ناي سدح الى نعلان مستراخبو حزباو غمبار تبهال ودب مسوقومو ازيا ارمازيا يتقوم نيرو ازيا اوسيما ازيا بانديرا ديكونت ارما تبهال زخونه سب كفلتا زخونه ايرتراو منسي كفلتا انت زيا ارما تبهال ارما حزباو غمبار حرنت ايرترا اتي حزباو غمبار حرنت ايرترا ناصنت دمصه نسراويت درك كابتن 54 هاجرات افريقيا سراويت درج بوتهدراو اجر قداماي زنبره حزباو غمبار نعو دم سيسو ايرترا كساب زمصا اذا ارمازيا حيزنيرو حزباو غمبار حرنت ايرترا ازيا ارما حزباو غمبار حرنت ايرترا نيرا مالتي داريو اب ناصنت امصينا 93 ريفرندم مسكايدنا جن 93 ريفرندم مسكايدنا جن انتينا غيرنا حدث بانديرا بزي اتكينا بزي اتكينا ازيا بانديرا ايرترا
እዚኣ ባንዴራ ህግደፍ ኣይኮነት ባንዴራ ገለ ይኮነት እዚኣ ባንዴራ ኤርትራን ህዝባን ታሪኻን እዚኣ ባንዴራና እዛ ቆልዓኻ ነዚ ሓይዛ ክስዕስዕ ስለ ዝረኣታ ነዚኣ ዝሓዘ ህግደፍ እዩ ተባሂሉ ስለ ዝፅረፍ እሳ ኣባሎም ስለ ዝኾነት ክትከውን ትኽእል ነዛ ቆልዓ ዳውን ክትገብራ ትሓስብ ደላ እዚኣ እምበኣር ባንዴራና እያ ክትፈልጡ ክቡራት ኣሕዋት ዝኾነ ኤርትራዊ እዚኣ ባንዴራና እያ ባንዴራና እያ ሕጂ ናብቲ ህግደፍ ዝበሃል ክንከይድ ንሕር ኮይና ህግደፍ ዝበሃል ድሕሪ ህዝባዊ ግንባር ንህዝባዊ ግንባር ድሕሪ ህዝባዊ ግንባር ዝመፀ ፓርቲ ብዙሕ እኳ ተቐባልነት ኣይነበሮ ናብቲ መጀመርያ እዚ ፓርቲ እዚ ካብ ህዝባዊ ግንባር ኣዋፂኡ ነታ ህዝባዊ ግንባር ሓርነት ኤርትራ ትብል ነበረት ሓርነት ኤርትራ ጉሒፉ ዲሞክራስን ፍትሕን ገይሩ ህዝባዊ ግንባር ንዲሞክራስን ፍትሕን ኢሉ ነታ ባንዴራ ነታ ኣርማ ነዛ ኣርማ ህዝባዊ ግንባር ከዓ ወሲዱ ህግደፍ ዝበሃል ፓርቲ ኣብ ኤርትራ ኣሎ እዛ ኣርማ እዚኣ ኣርማ ህግደፍ እያ ኣርማ ህዝባዊ ግንባር ነይራ ኢለኩም ህግደፍ ከዓ ንፓርቲ ምስ ቆመ ህግደፍ ኢና ንበሃል ኢሉ ምስ ተፈለየ ነታ ፓርቲ ነታ ኣርማ ናይ ህዝባዊ ግንባር ሒዝዋ ምስኡ መፅዩ እዛ ኣርማ ህዝባዊ ግንባር ዝነበረት ኣርማ ህግደፍ ናይ ሕጂ ኣብ ኤርትራ ዘሎ ፓርቲ ክትከውን ገይርዋ ማለት እዩ ሕጂ ኣብ ኤርትራ ዘሎ ፓርቲ ክንብል ከለና እቲ መንግስቲ ህግደፍ ይባዕሉ ኣብ ኤርትራ ዘሎ ፓርቲ ናቱ እቲ መንግስቲ ዘሎ ካልእ ፓርቲ የብልናን ሓንቲ ፓርቲያ ኣብ ኤርትራ ዘላ ካልእ ፓርቲታ ስለ ዘይፍቀድ ሓንቲ ፓርቲያ ዘላ ሰብቲ ስርዓት ኣሎ ስርዓት ኣብ ስልጣን ኣሎ ህግደፍ ከዓ በሃል እዚኣ ያ ባንዴራ ኣርማ ህግደፍ ስለዚ ባንዴራን ኣርማን ክትፈልይዎ ተስፋ ገብር ዝኸሪአኩም ፅናዕኹ እዚኣ ኣርማ እያ ክቡራት ኣሕዋት እዚኣ ናይ ቀደም ባንዴራ ናይ ኤርትራ መለለይ ህዝቢ ኤርትራ ዝነበረት እያ ኢለኩም እዚኣ ኦኬ እዚኣ ግን ባንዴራ እያ ኣብ ኣፀዋውዓ ባንዴራ ዝበሃል ሃገር ዝውክል ጥራይ እዩ ባንዴራ ዝበሃል እምበር ናይ ካልእ ባንዴራ ይበሃልኒ እንታይ ዳ ኣርማ ኣርማ ናይ ጉሩብ ተኮይኑ ኣርማ ኣብነት ወያነ ናይ ገዛ ርእሱ ኣርማ ኣለዋ እዛ ሕጂ ትግራይ ባንዴራና ዝብልዋ እሳ ኣርማ እያ ኣርማ ወያነ እዩ ባንዴራ ግን ናይ ኢትዮጵያ ብሙሉኡ ዓባይ ባንዴራ ኢትዮጵያ ኣላቶም ኣርማ ናይ ምክልኻል ክኸውን ይኽእል እዩ ኣርማ ናይ ሓደ ጉሩብ እዩ ናይ ሓይሊ ባሕሪ ክኸውን ይኽእል እዩ ናይ ሓይሊ ምድሪ ክኸውን ይኽእል እዩ ኣርማ እዚ ግን ባንዴራ እዩ ትበሃል እዚ ባንዴራ ኤርትራ ሒዝኪ ትስዕስዕ ኣለኻ ኣብ ክንዲ ትብላ ግን ዳውን ክትገብራ ስለ ዝደለየት ናይ ህግደፍ ባንዴራ ሒዝካ ትስዕስዕ ከምዚአን ዓይነት ለቑማፃት ብጣዕሚ ኣነ ብጣዕሚ ዝስማዓኒ ነታ መንእሰይ ዳውን ክትገብራ ኢላ እዚ ከምኡ ምባላ ብጣዕሚ ተሰሚዐና ኣነ በዛ ኣጋጣሚ እዚ ግን ኣነ ነዛ ልያ ትበሃል ቆልዓ ዕድመን ጥዕና ንሃባ ኣጆኹ ክትብሎ ከተበራትዕዋ أما هاجراوي تقبل እንታይ ማለት እዩ ለክ ንክፈልጦ ሕተት እዩ هاجراوي ማለት እዩ ትምደም هاجراوي ራእይ ትለቑመፅ መፃና ይተቆልዓ በትልክዕ ምስ ሓዘት እዛ ቆልዓ ብሪልያንት ተዝኾነ ሓንጎል እዩ ዘለዋ ዛልያ ትበሃል ቆልዓ ዕድመን ጥዕና ንሃባ በትልክዕ ምስ ሓዘታ ህግደፍዳ ሃገራዊ ማለት እዩ ትብላላ ተገምቲ ኢላ ራእይዎ ሕጫጨይ ድኸውን ደሎ ህግደፍ ፓርቲ እዩ ሃገራዊ ይኮነን ህግደፍ ፓርቲ እዩ እሳ ባንዴራ ሒዛ ሳዕሲዓ ኤርትራዊት እያ ሰይ ሃገራዊት ህግደፍ ሃገራዊ ዘይኮነ ፓርቲ ኣብ ኤርትራ ስልጣን ሒዙ ዘሎ መንግስቲ ኤርትራ እሱ ህግደፍ ናይዛ ቆልዓ ለቑመፅመፅ ከምዚኣተን ተለኣይኸን ዝመፅአየን ሓንቲ ፖለቲካ ይፈልጣየን ኢልና ክንዛረባ ይንኽእል ኢና እዚኣ ይትፈልጥን እያ ፖለቲካ ተለኣይኻ ክትኮን ትኽእል ፖለቲካ ትፈልጥ ተትኸውን ንዓዓ ካልእ ምተዛረብና እሳ ግን ትፈልጦ የብላን مرقص يبلين وريد ኣነስ መርገፂ የብለይን ወሪድ መርገፂ የብላ ነው ምክንያቱ ሓቀ በዲኣ ሱዳናዊት ክትከውን ትኽእል እያ ወይ ቦባኣ ትግራዊት ክትከውን ትኽእል እያ መርገፂ የብላን እዚኣ ሃገር ኣልቦ ትበሃል ኣብቲ ፓስፖርት እውን ከሲስኩም ሃገር ኣልቦ ከተፅሑፉላ ኣሎ ምክንያቱ መርገፂ የብለይን ትብላላ ብኣፋ ብቃልዕ ኤርትራውያን መንነትኩም ክፅረፍ ከሎ ሃገራውነትኩም ክፅረፍ ከሎ
تميلكم أي ترايو من إسين دي قال عندي نو زيا من 14 عمت غير الله أبز مسيان الجرمان كتدانا قرم تخلطون سلازي مننت إيرترا كهرم دحر تداليو ሃይማኖት ኤርትራ ክህረም እንድሕር ተደልዩ ዓገብ ክንብል ክንክእል ኣለና ዓገብ لا ሃገር ስጋት ዘላትንስ ሃገራዊት ተረዲኸ ኤርትራ ትባል ዓድላትኒ ስለዚ ሃገር ኣላትኒ ሃገራዊት ወጽባ ኣለኸ ይዲና ሓፍተይ ومتى هتقول لك حجن عي ሬኻ እሞንታይ ዳ ትብል ለኻ ሕጂ ንዓይ ሂግደፍ ኢልክያ ሓብትና ሂግደፍ ፓርቲ እዩ ዘዋል ዓዚያ ሂግደፍ ኣይኮነትን ኣይትፈልጦን እየ ኸማን ናትክሎቕ መፅመፅ ተላይሕ ክትኮን ትኽእል ኢኺ ዘይትፈልጥዮ ፖለቲካ ይትዛረቢ ብዙሕ ደም ስለ ዝተኸፈሎ ነገር እንድሕር ተፀሪፉ ሽግር እውን ሰበብ ክመፀኪ ይኽእል እዩ ኤርትራውያን ተባታቲና ደኒና ስለ ዘለና ብስደት ተዘይኮይኑ ኣብ መንነትናን ኣብ ሃገራውነትናን ዝመፀና ኣብ ታሪኽና ዝመፀና ክሳድና ሕሊፍና ንህብ ህዝቢ ኢና ህዝቢ ኤርትራ በዚ ኣጋጣሚ እዚ ኩልኩም ኤርትራውያን ዓገብ ክትብልዋ እዛ ጓል እዚኣ ኣብ ፖለቲካ ኢዳ ከይትእቱ መንእሰያትና ከይተባላሽወልና እውን ዓገብ ክትብልዋ ወይስ ከታይ ትብለኺ ኮምሳይ ትዛረቢ ኣነ ከምዚ ኣይፈልጥን ዝክት ገርግስ ኣነ ይፈልጠኒ እንታይ ማለት እዩ ደቂ ኣይፈልጠኒ ሕጂ ካብዚ ዓቢ ድንቁርና እኮ ወላ ሓንቲ የለ ሓቂ እዩ ካብዚ ዳዓቢ ድንቁርና ወላ ሓንቲ የለ ድንቁርና ኣይኮነን ግን ሰብ ኣለና መትከል ተላኢኸን እየን በዓል እዚኣ ዋዛ ከይመስለኩም ዳውን ግበርያ ሂግደፍ ይኽልኪ ዳውን ግበርያ ከምዛ ዝበልኩኹም እያ 1998 ካብ ዩኒቨርሲቲ መቐለ ክብገሱ ከለዉ ሰበስልጣን ወያነ ብኤርትራውነቱ ዝኮርዕ ሂግደፍ ኢኻ በሎ ታሕተይኻ ስኻ ሂግደፍ ኢኻ ኤርትራ ትብል ሂግደፍ ኢኻ ማለት ኢልካ በሎ የብሎ ሞ ክሳብ ቅተሎ ተደይ ክኢልካ ሕሮሞ ተደይ ክኢልካ ነፅሎ ዳውን ግበሮ ኤርትራዊ ኸይም ዘይብል ንኤርትራ ከም ፀልአ ግበሮ እዩ ነይሩ ሕጂ ትመልእኽቲ ክሳብ ሕጂ ብከምዚአን ዝኣመሰላ ለቋምፅ ይለኣኽ ኣሎ ይስደድ ኣሎ እዚኣ ተለኣይኻ ደብዳቤ ክትኩ ናቶም ደብዳቤ ሕጂ እዚኣ ኣብዚ መፅኣ ሚድያ ትኸፍተላ ደብዳቤ ትገልፀልና ኣላ ብመልሓሳ ተረዲኹምኒ ለባምሲ ብመልሓስ ዓሻ እዩ ዝዛረብ እዛ ዓሻ እዚኣ ኻ ኣነ ኣብቲ ናብትን እያ ኣለኹን መንነተይሲ ፍሉጥ ኣይኮነን እያ ትብለና ዘላ ኣነ ኤርትራዊት እየ ክትብላ ከላ እቲኣ ግን ኣነ ኤርትራዊት ኣይኮንኩን ትግራዊት ይኮንኩን ዛ ዓይነቱ ድዩ እንታይ ኢና ክንብላ ወይ በዲያ ትግራዊት እያ ወይ ቦባ ትግራዊት እያ ሕዋስ ኣለዋ ኣነ ብትዮ ኣለኹን ክትብል ከላ ሃገርን መንግስትን ፈላሊኹም ረኣይዎ መንግስቲ ካሊእ ሃገር ግን ካሊእ ኤርትራዊ የበል ወይ ከዓ ትግራዋይ የበል ሰኻ ትግራዊት ተኮይና ኣነ ትግራዊት ኤርትራዊት ኣይኮንኩን ክትብል ግባእ ኣይበለትን ግን ገና ኤርትራዊት ድያ ቦባኣስ ትግራዊት ድያ በዲኣ ድያ ሱዳናዊት ኣይንፈልጣይና ገና ኣይተዛረበትን ልያ ግን ዕድመን ጥዕና ንሃብኪ ናይ ብሓቂ ብሪላንት ዝኾነ ሓንጎል ኣለኪ ቀፅልዮ ኣጆኺ ኣብ ጎኒ ክለና ክብለክ ፎቶ እዛ ጓልና ልያ ዕድመን ጥዕና ንሃብኪ ክቡራት ሰማዕትና ኣነ እዚኣ ስለ ዝሰማዕኽዋ ካብዚ ኣለና ሰብ መትከል ቅድሚ ሕጂ ይከታተሎ ስለ ዝረኣኽዋ መግለፂ ናይቲ ባንዴራታት ብፍላይ ከዓ ብንፅል ከረዶ ስለ ዘለኹ ትመንእሰይ ብፍለይ ድበለ ተን ባንዴራታት ኣምፂ ኣረዲኡ እዮ ማለት እዩ ተረዲኹም ንክትኮኑ ተስፋ ገብር ኣብ ዘለኹም ዕድመን ጥዕና ንሃብኩም ሎም መዓልቲ ዝነበረን እዚ ይመስል ላይክ ሰብስክራይብ ሓጉዝና ሰናይ መዓልቲ